كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا الحمد لله. طبعا wait، يلا نكمل. خلينا نوطي شوي الصوت. okay guys، خلينا نكمل هلا. طبعا اليوم عندنا لعبة جديدة، المفروض انها Fall Guys او شيء قريب. هذا اللي قلتها Google Play، نزلت شوية العاب غريبة عجيبة نجربها مع بعض. You ready guys? Let's go. طبعا كل فيديو راح. okay guys، طبعا بدأ ال game. التحكم يقهر، الكاميرا يطلع، التحكم ما بيقهر، بس كيف هم بيعملوا هاي الحركة والله ما بدري. نفسي اعرف، نفسي اعرف. ان شاء الله مستقبلا نلعبها. اوه okay guys، طبعا لا تنسون ان ال like والاشتراك، حطوا like واشتراك guys عشان نكمل، واعمل share للفيديو اذا حبيتوه، احضروه مع اصحابكم. طبعا يعني اذا انكم عندكم مشكلة نحط ال like guys، يعني لنفرض ملانين ما ايش تعملوا، ايش يعني حطوا like، ما تنسوا تحفظوا الفيديو هيك باللايكات، بس حطوا like، like حلو صغنون، يعني مش هياخد منك اي 60 وقت. okay guys، يعني ما انا عملت اشي غلط. Guys، عملنا شي غلط. خلينا نستكشف شوي ال game. طبعا ما فهمناش ولا شيء من ال game. خلينا نكمل لعب خلص، نتوكل على الله. طبعا guys، هسه احنا عندنا ال game. Okay okay، let's go let's go guys. طبعا كمية الاعلانات اللي بتطلع مش طبيعية. المهم يلا نكمل. push، لا تعلمونا كيف نعمل هاي حركتهم اللي ما بدي شو كيف بيعملوها، مش موضوع. خلينا نكمل هلا guys. يلا قبل صرنا لاعبينها. Okay guys، على ما يبدو انه في جبنا العيد. تحكم يقهر الوان التحكم، والله انها تقهر. معقولة؟ لا مش معقولة. طيب مع كل اللازم شغلة ببالي، بس لا متوقعش. يا ربي، push push. Okay guys, let's go. Push. يلا نكمل. Okay okay guys، بس خلينا نلعبها. قلت ما نلعبها على السريع. Okay guys، لا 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 راح نلعب ولا راح نبطخ، نتوكل على الله. طيب guys، ما بدي متى ما راح مع Miss Flower صراحة. والله هاي حلوة، لا الصراحة هذه حلوة، هذه بتجنن. بطلت اعرف هاي. Hey wait، تشيكو كونت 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 بلدس تشيكو بيتا. الله الله علينا، قد ما مش عارف ايش قاعد بس كلام، بس اعذرونا تاخذ كلام. Okay الحمد لله يا ربي. المشكلة هون انه هون يعني كله guys. هاي اللعبة مبدأها نط عشان تطلع. كيف انا بنزل عليها قوي صحيح. طلع بين الناس من الناس. Guys التحكم مش التحكم يقهر، شو اسمه فيش يعني يقهر، شو اسمه ال jump يقهر صح، يعطيك القهر ايه زي الحلاوة. بي اطلع واتل. Okay guys، يلا نكمل. Okay، next. Okay guys، طبعا كما ترون احتمال الفيديو يطلع قصير لأسباب شو هي، والله ماني عارف، بس يعني عشان اللعبة راح تكون مملة إذا ظلوا يعيدوا بالجسم راح أوقف الفيديو. Push. Oh my God. طب guys، بيقولوا انه من افضل لكم انكم ايه هيك نيجي وتش ساعدونا، يا ساعدونا ساعدونا push. شايفين guys؟ هيك احنا نكون استفدنا منهن، مش اتضايقنا منهن. شو اقول انا اللي متلبسين اشياء مربورية. نعرف والله انكم مش انتو شنو بتعب حالي، مش فاهم يا عبد الرشيد، تعب حالك. أقول يا guys اللي قدامي كيف هيك محبوب. مش موضوعنا. يا ناس يا ناس، jump jump، يا ناس jump. قال لو شفت اي لقطة هيك وهيك اعذرونا، المنتدى يلعب عندي. Okay guys، طبعا اعذرونا على المنتدى. النطة الجهنمية. Guys، لو شفنا نفرض مش وردة اتجوز، شو راح يصير بالضبط؟ أصلا هي هيك وردة خربانة، وردة خربانة، ايش مخروبة صح؟ يعني خلص يدعيلها بالشفاء من guys. نكمل guys. طلع راح نعيد ال game 3 مرات، نرجع ننجح، نفشل خلاص نتوكل على الله في الجيمات الجاية. ماشي guys، يعني صراحة طبعا يا guys أنا هسوي هيك 5 فيديوهات هيك هيك على الألعاب المختلفة. شو رح نعمل؟ وأنا بالضبط راح أخليكم إياها هيك، وكل يوم راح أنزل واحد فيهن عشان يا guys نكون عارفين محتوى. عشان لو نزلت مثلا 6 فيديوهات هيك احتمال بس 6 أيام ما نزلش، فيكون الموضوع كله كل يوم. guys يلا نكمل آخر محاولة. يا يلا نكمل. ليه بحس أتوقع أنها يعرف هي؟ لا ليش نعرف؟ ليه بحس يا guys إنه منهم مش بشرية؟ هي لعبة الكمبيوتر مش لي. والله guys هي اللعبة يعني لحظة، ليش بقول guys؟ طب اللعبة اسمها Fall Guys، مش مشكلة. المهم خلينا نكمل هسه. Wow شو عملت انت؟ انت ودك 3 4 كيلو، صارت 3 4 كيلو بعد 500. وش نلعب من هنا ومن هنا. شوف هون عالي. ياهو يبي يبي يبي. بدون تهور هالمرة، بدناش نتهور. جنب. ايه رأيكم؟ حاجة حلوة مشكلة. خل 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 يلا ناروتو لا تخذلنيش بسرعة يا ناروتو، نحن الأوليون في كل العالم. Yes الأول. Guys let's go. خلينا نلعب شوي. شايفين ما بنصبر. Let's go next. يا خوي الجيمات بتنتهيش. يلا قاعد نكمل. لا لا يلا نظبط الكام مثل ما بالصوت، ما بالعبوط، ما بإيدينا العبيط. إيه ويلا قاعد خلاص اليوم رايح مشوار عبيطة. ماشي guys، يا jump يلي زي الزفت. لا تخافونيش بعدنا صغنون عندي مستقبل. Guys اعطوني اقولكم بثواني والله بطيخ. خلينا بس نكمل هالايميل الحلو الصغنون يا guys. No please ساعديني لا تفشلينيش. على ما يبدو انه خسرنا تقريبا. نحن خسرنا، احنا قلنا تقريبا، تقريبا تدل على الشجاعة والقوة. بس فشلوناش فشلوناش فشلوناش. كل like like. أنا مش فاهمة، حاط مروحية تحت أصلا ما قاعدة تتحرك ليش؟ والله ماني داري، تسألونيش ليش. يا ريت كملت وكنت. يلا بسرعة. أيوة الحمد لله. تعال تعال تعال، بادي وهي بتكمل علي. طلع طلع راح راح. لا لا راح البطيخ هذه. يقطع. Okay guys، من هون هيك بنقول لكم ان الفيديو انتهى. كمية الاعلانات الزفت وكمية اللعب زي الخ بدناش نحكيها. طبعا يلا خلاص بنكمل لكم الفيديوهات الجاية، انتظرونا، like واشتراك. Bye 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 guys.